السلام عليكم، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ربي يسعدكم يا رب. يا جماعة الخير، اليوم ردة فعلنا على غنية وائل، ثلاث ارباع العالم كله بتعرفه. وائل شخص معروف على التيك توك، فمن التيك توك نزل غنية على اليوتيوب، فخلينا نشوفها كلياتنا ونعطي ردة فعلنا عليها ونقول يا رب. يا بسم الله الرحمن الرحيم. خلينا نبلش. طبعا هون لحظة، طبعا هون وائل فايت لجوا طبعا وعيونه مغمضات، بس ما بعرف شو بده يصير جوا، ما بعرف، الله اعلم. خلينا نكمل. مرقت سنة وهيني أنا حامل حنان الكون. اسمعوا طبعا يا جماعة الخير، هون الغنية قصده على مين؟ على تيمار ولا على نورس؟ احزروا قصده على مين هاي الغنية؟ طبعا تيمار، تيمار قصده على، أنا متوقع إنه قصده على تيمار، صح؟ يا عرق عيني احملها. يا جماعة الخير بس لحظة، هون انتبهوا على شغلة. هون كان برا، كنت برا وفي قدامك بلور، في تبع البلور في يعني حديدة، شلون دغري فلت لجوا؟ ها بس لحظة نرجع نرجع لحظة، ركزوا. مرقت سنة وهيني أنا حامل حنان الكون، يا عرق عيني احملها. شلون أنت كنت، شلون كنت برا وشلون بسنتين دخلت لجوا؟ هون في غلط، في غلط. خلينا نبلش. بيا بين جفوف هاتي ايدك نمشي سوا. طبعا هون وائل فايت وعيونه مغمضة، تمام؟ فايت وعيونه مغمضة، ف نشوف لقدام. هم يحكوا مجنون نار لشعلانة هون لبنتي كل. هون طبعا وائل ماشي ورفقاته حواليه عم بيكمشوه، عم بيقولوا ما بصير، لا تروح كذا، لا. وائل خلص حايط هدف اللي بباله انه يوصل لعند حبيبته، حاول انه يوصل عند حبيبته. الزلمه حايط هدف اللي بباله انه يوصل على حبيبته، هذا اللي حيطه بباله. شبيهه يابا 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 يابا. لحظة شباب، هون انا اكتشفت شغلة. هون الغنية اللي وائل اللي مسويها تقريبا شبه غنية الشامي، لما الشامي يقول عضة عضة، okay، وهذا قايل يابا يابا. هسه انتو لاحظتوا هذا الشيء، يعني في تقريبا بيشبهها، اذا الله ما يكذبني، يعني اخذ منها شوي. طبعا هون حبيبته لوائل. يابا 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 يابا. عم بقول له خلاص كرمال الله وقف يا اخي، اجعلها لله، خلاص صدقني عم بالازرع. عم بقول له روح من هون، ماني فاضي لك يا رجل. لحظة. يابا ارجع لمكة، حضينا كان المخدة ومشينا. طبعا هون في 5 اشخاص، 5 اشخاص ما بيحسن يكمشوا لوائل، 5 اشخاص يا يابا. وحبيبته واقفة مقابلته وعملت له هيك، ما بعرف شو عملت له هي. العمر عدى كنت بقلبه سلطان، شفتك ضعت انا بنظرة، حبيتك شو كفرت كفرة. طبعا هون الغنية، اذا انتم انتبهتوا، حبيتك انه شو كفرت كفرة، كفرت كفرة. هلا هون انه عبول يعني انه انا حبيتها بنظرة وحدة وش يعني كفرت يعني مثلا. هلا هي خطأ، هي خطأ، هي الغنية اللي عم بقولها هو خطأ، يعني هي انه يعني فيها كلام انه عم بكفر، اذا انتم انتبهتوا على الحكي اللي عم بيحكيه هو. نظراتك كانوا لي كسر شلوا قلبي. لحظة شباب، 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 بس لحظة، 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 لحظة. انتم لاحظتوا على شيء؟ لما فايت من برا، okay، كان ما في بايده وردة. شلون خلال سنتين او 3 سنوات جبت بايدك وردة؟ ها، لاحظتوا ولا لا؟ شوفوا، لاحظوا مرة ثانية. يا ناس. لما فات ما كان في بيده وردة، ما كان في وردة. شلون خلال سنتين اجت الوردة؟ سبحان الله، سبحان الله. يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف يا يابا، يا لطيف. طبعا هون حبيبته ياخذ سلاح وحيطه في ظهره. الله يسترنا يا عمي، الله يسترنا. السلاح اللي حاطه هيك وراها، الله يسترنا، الله يسترنا ان شاء الله ما تقوسوا، ما بعرف. طلع لا يا يابا، يا ايش وش الحركة؟ ايش مالك يا عمي؟ انت ضفدع ولا شو انت؟ ايش مالك يا عمي؟ انت ضفدع يعني مسوي الحركة؟ وسعة ما تستلى عقلبي، بطلع عالسما السبع. يا وائل ايش مالك يا عمي؟ يعني انت كمان صرت مثل الشامي مثلا، يعني صرت مثل الشامي يعني، ولفيت وما لفيت. الله يرضى عنكم، خففوا شوي هيك شي يا عمي، خفف هيك شي شوي، صح ولا لا يا شباب؟ اكيد صح؟ عم بيقولوا صح، انا بعرف. بس لا تكوني بقلبي يا بنت، لا صحتي تعب، لجيكي انا بربي نار لشعل معها. بس سمعتوا ايش معنات الغنية؟ يا بنت لو صحتي لي تعا، يعني بشعل الدنيا، يعني الدنيا بحرق كلها مشان مين؟ مشان حبيبته. وفعلا الزمن لما فات كان في 5 8 شباب حوالي وائل، وطنشون ما عبرني يا عمي. قال الزلمه انا خلص بدي اروح عن حياتي، بدي اروح عن حبيبتي. الزلمه فعلا كفو كفو، الزلمه يعني كفو ما في منه والله. لو دخلت بحربي تقبرني صاعد بالقلب، زرعت رمشة بالروح، ربحت الماء. طبعا هون قلنا ربحت الناس، يعني الرفقات اللي كانوا حوالي الشباب عم بيعارضوه، عم بيقولوا له انه لا. هو هون ايش عم بيقول؟ انه انا ربحت يعني انه ربح ولحتى اجى لعندك. طبعا هون كمان شال القناع، اذا انتبهتوا شال القناع عن وجهه. ركب الحرب غدرت وصاحت روح، ضمتني قالت يابا يا يابا على السلاح يا يابا، الله يستنى الله يستنى يا عيال، ايش بده يصير؟ نزلوا دموعي بالنوح من. طبعا هون هيك عم بيطلع انه شو عم تسوي، شو عم تعمل، ما بعرف، عم بيطلع الله هو. على شفاف سكيرت طبعت روجة متروك، يابا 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 يابا. لا يا يابا، طبت الوردة ايوب، طبت الوردة بابا. يابا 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 وعغيابا. انا بس بدي اعرف، هون شال القناع عن وجهه، تمام؟ هو كان حايط حبل على عيونه شالهم، وهي وشال القناع عن وجهه. طيب هي وين راحت؟ والسلاح شلون صار معك؟ وين راحت هي؟ ارجع لمدة حضينا كان المخدة. قوصة قوصة هون قوصة. okay انه قوصة يعني. okay هلا فهمت انه قوصة يعني ناهي على الاخير. لا الفيديو فعلا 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 الفيديو حلو، بحكي الصراحة الفيديو اللي مسويه حلو، الفيديو مسويه حلو، بس انه يعني مثل ما قلت لكم اذا انتم لاحظتوا هو عم بيقول يابا يابا، فهمت؟ هو عم بيقول يابا يابا، بس الشامي عم بيقول عضا عضا اذا انتبهتوا، فهمت؟ يعني ما في فرق بيناتهم. والحركات يا عمي تقريبا نفس الشيء. شلون هذا الزلمه كان عم بلفها والشامي كان انه حركات وكذا. فمن من الحكي. الله يسعدكم يا رب، اشوفكم على خير جماعه الخير. فعلوا زر الجرس والاشتراكات وخلي وصل لشباب الفيديو. خيو اذا بتحبني حط like. الله يسعدك يا رب، الله يسعدكم يا رب، اشوفكم على خير جماعه الخير. اي شخص حابب يتواصل معي رابط قناتي تحت بالوصف، الانستغرام، ال like، الفيسبوك، كل البرامج كلهم تحت بالوصف. الله يسعدكم يا رب، اشوفكم على خير، ربي يسعدكم ويجبركم يا رب، والسلام عليكم. Fuck her.